شوكت تحفر قبرك يا لبال ودفنك هنا؟ شبيك تبوع الصفح؟ تعرفنا انا ابن من؟ ابن ابو وطن. وانا ابن ام عنيت. والنعم. اخ عيني، اليوم ولا قل لهم ام عنيت كم طقوا ابني. منو طقك يمه؟ ابن ابو وطن يمه. اجي يومك يا ابو وطن. اخواني. ما ردنا الطلايب بس تجي قوة، ما ردنا الطلايب. ابو وطن يوم شيختك مني. شربت القهوة مرة وعرضت القهوة، ما ردنا الطلايب. ابو وطن، ابنك طق ابني وابني ما طق ابنك، ولك مو هذا ذاك باذنجانه. فوق يحشش، ايش منتظرين؟ هجوم! انت ما واقف، روح. ما من هادين، تعرفون ابوي ابو وطن؟ غبي يا ابو نعال.